السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من اخبار الرجاء العالمي. ما نتعطلوش عليكم ونبداو بالخبر الاول اللي هو خبر جميل الصراحه، وهو عوده اللاعب زكريا لبيب. زكريا اللي هو المنتوج خالص ديال الاكاديمية ديال فريق الرجاء الرياضي البيضاوي، كان كيلعب على سبيل الاعارة في الشطر الاول من الموسم مع فريق شباب السوالم، واللي رجع لفريق الرجاء الرياضي البيضاوي نهار الاثنين. الرجوع ديال زكريا لبيب لاحضان فريق الرجاء الرياضي البيضاوي جا من بعد المغادرة ديال محمد سوبو لفريق باستيا الفرنسي، اللي كنتمناو ليه حظ سعيد بالمناسبه، وجاب الاساس باش يكون معوض الى طرات شي حاجة لبلعمري. ومع العلم بانه ما كرهناش الحقيقة نشوفوا مستويات كبيرة ديال زكريا لبيب، لانه قدمها مع المنتخب الوطني للشبان في كاس افريقيا الماضية. بقاو دائما مع الخبارات الزوينه. حاليا المكتب ديال الفريق الرجاء الرياضي البيضاوي كيستعد بانه يوقع عقد احترافي مع اللاعب الاوروغواياني ادريان بالبوا. هذا اللاعب هذا اللي كيشغل ال poste ديال neuf راس حربه، غادي يلتحق بالفريق نهار 20 جونفي في هذا الشهر هذا في الامارات، وكنظن بانه تماك غادي يتم توقيع العقود بشكل رسمي، وغادي نشوفوا في la page officielle ديال الرجاء ان شاء الله. كنتمناو هاد الصراحة هاد اللاعب هذا ينسينا في الاساطير اللي دازوا بحال ايمن حسين ولا زكريا الوردي. وبخصوص زكريا الوردي عندنا لي واحد الخبر، وهو بانه السيد المدرب جوزيف زينباور متشبت بهذا اللاعب هذا ورفض الفكرة ديال بانه يفسخوا معاه العقد. الخبيرة الاخرى اللي عندنا في هذه الحلقة هي ان شاء الله فريق الرجاء الرياضي البيضاوي غادي يسافر نهار الجمعة 19 يناير الامارات، على اساس بانه غادي يدير match amical ان شاء الله نهار 3 le 23 janvier contre الاهلي ديال السعوديه، و le 26 جونفي غادي يلعبوا contre الزمالك في الدوري الدولي اللي منظم في الامارات. بصراحة الدوري هذا المشاركة فيه فهي غادي تعود بالفائدة على فريق الرجاء الرياضي، خصوصا بانه يقدر يجرب دابا الوافدين الجدد بحال جاي هيرفي بحال اوبريغو، تعود بالفائدة حتى من الناحية الماديه، خصوصا بانه الى غير المشاركة فانه فريق الرجاء الرياضي كيضمن 100 مليون سنتيم، مع العلم بان المنظمين غادي يتكلفوا بجميع تكاليف السفر وتكاليف الاقامة اللي كاينه في الامارات. Donc هادو هما اللي كانوا الخبرات ديال اليوم. عافاكم كما العادة ما تنساوش ديروا j'aime و partage، وما تنساوش ديروا معنا abonner la chaîne. تهلاو.